15 واحد بالسجن، واحنا من البارحة لليوم ظالين بالتربه. وسووا لنا حد، لا عندهم خيانة، لا عندهم شيء، كل شيء ما عندهم. وهي اليوم 90 يوم. 90 يوم صار لهم. واحنا شنو ذنبهم؟ لا عندهم فوقه، لا عندهم فرش شيء، كل شيء ما عندهم، مسوين سراقتهم. كاظم الغاضب. طلقينها وهم كاظمين قوة مروه. ما ادري علينا. طلقوا صراحتهم. طلقوا صراحتهم. صراحتهم وردوهم. واحنا هسه صار لنا هذا راح يطلب بالرابع شهر. متعاركين مقاولية، متعاركين بيناتهم على مود الفلوس. على مود الفلوس. وهم الضحية. وهم الضحية. الناشد الرائد، الناشد النزاهة، الناشد القاضي، كلها ناشد، أولادنا مظلومين، لا مهربشية، لا كاتين، لا ضايقين، منافسات بين المقاولية وهم صاروا الضحية مالتنا، شنو ذنبنا؟ شنو ذنب مالتهم؟ هاي عوائلهم هتظل بالشارع وهاي اطفالها كلها هتظل. البارحة نايمين العالم بالشارع. لا اكل لا شرب، البارحة اليوم نايمين بالشارع نايمين، شنو ذنبهم؟